عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم في فيديو جديدة. أول حاجة je tiens à remercier toutes les personnes qui viennent à ma consultation, qui m'inspirent, qui ont des résultats très positifs et qui me donnent l'envie de continuer à faire passer les messages. Donc, c'est grâce à eux que j'ai cette passion et qui évolue de jour en jour. اليوم الموضوع على المارش. السؤال اللي تطرح لي مدام انا نعطي دي ريجيم بيان ايفيدامون دونك كون جو ريسوا دو موند جو دون ان ريجيم. السؤال اللي تطرح ديما هو وقت اللي نعطي انا ريجيم لا بيرسون ان فاس دو موا مو دوموند اسكو معناتها يلزمني نعمل سبور ولا يلزمني نعمل مارش. هذا هو ديما السؤال دوك باش نجاوب عليه اي سورتو وقتاش نعمل مارش. دونك الفيديو تاع اليوم المارش باهيه قبل الفطور بعد الفطور فينا وقت في النهار. هذوم سؤالات يطرحوا دونك حبيت نجاوب عليهم. اول حاجه سبور منصوح به في اي حاله افيك او سون ريجيم اي اونكور بلوس افيك لو ريجيم على خاطر بيان سور كيف معناتها نحسنوا الماكله نتاعنا لازمنا نحسنوا معناتها النمط الحياتي الكل دونك داخل فيه سبور. وكلمه ريجيم انا ما عادش يلزمني ننطقها على خاطر احنا ما نعملوش ريجيم، نعملوا ان هيلثي لايف ستايل سيتادير نحاولوا باش معناتها ناخذوا دي انفورماسيون سور لا كاليتي دو في لا كاليتي دي زاليمون كون دوا انجيري بور غاردي لا سونتي. دونك ماهوش ريجيم خاطر اللي يقول ريجيم يقول مؤقت معناتها يبدا من المده الفلانيه ويوفى المده الفلانيه. وانا جينيرالمون اللي النصائح اللي نعطيهم سي بور توت لا في دونك سي بلوس اون هيجين دو في. دونك لا مارش ضروريه ولا لا؟ بيان ايفيدامون احنا مشغولين للحركه، لكن وقتاش نمشي؟ الوغ نسمع il paraît que كي نمشي بعد معناتها بعد ما نفطر نحرق اكثر كالوري، والا ماذا بي كان نمشي بعد الفطور. انا باش نقول العكس، وقت اللي نفطر ماذا بينا نرتاح. وهذه هي النصيحه الكبيره سادير. Si on doit marcher, ce serait pas immédiatement après le repas. علاش؟ على خاطر الجسم وقت الهضم عنده معناتها لي ريسورس انرجيتيك نتاعو الكل يتحولوا لعمليه الهضم. فما انزيمات معناتها دي انزيم ديجستيف، انزيمات الهضم اللي الجسم يولي يصنعهم. فما الافرازات اللي موجودين في المعده يكونخي معناتها لي زاسيد اللي هما ضروريين لعمليه الهضم. فما لو بيريستالتيزم انتستينال الحركه الذاتيه نتاع الامعاء اللي هي زاده خدمه سورتو اللي هما يقوموا بعمليه لابسوربسيون لاسيميلاسيون ومعناتها باش نغذيو البدن. دونك تو لي زورغان انترن دو كور يتحركوا في وقت الهضم. دونك عمليه كبيره دونك سا دوموند انورمون دينيرجي. يعني اذا كان انا نمشي وانا في حاله اللي الجسم نتاعي يستحق الكونسنتراسيون الكل فيغ لا ديجيستيون ما نجمش نخلي البدن نتاعي يرتاح والا يقوم بعمليه الهضم بطريقه باهيه. سي بور سا لي ناس سوفون تشكي بالبالونمون دي غاز لو ريفلو. علاش؟ على خاطر ما خلاوش لو فلو سونغان يقوم معناتها القوه نتاع الجسم تمشي نحو الهضم، لكن وزعوها على برشا كومبارتيمون. سورتو زاد راهو هذا يهم الناس اللي ما تفطرش في عقلها، اللي تفطر بالزربه وتفطر بالواقفه وخارجه تجري وما عندهاش الوقت على خاطر تخدم. يعني الا كان ما نهتموش بالمده اللي معناتها بالمده الوقتيه اللي لازم نخصوها للغبا اللي هو اون دوميور دون لا ترانكيليتي. كي نقولوا tranquillité c'est-à-dire mâcher, manger de telle façon اللي الهضم يصير على معناتها dans de meilleures conditions. اما اذا كان انا ما نرقدش ونبلع ونجري وعندي قضيات ويلزمني نخرج سي نورمال اللي من بعد نشكي من لي غاز لي بالونمون الحريق لو ريفلو انتستينال السمنه زاده بيان سور تو سا بي سويفر لانسولينو ريزيستانس اللي هي زاده تنجم تكون ناتجه على النمط الحياتي هذايا. دونك كيما مي لازمنا اون مانج ترونكيلمون، لازمنا نرتاحوا بعد عمليه الهضم. اون نو دوا با مارشي جوست ابري لو ريبا سوا ديزون بور برولي بلوس دو كالوري. نسمع ناس يقولوا تحرق دي كالوري طون وقت اللي تمشي une demi-heure après le repas. Ce n'est pas vrai. On peut perdre معناتها on peut faire du sport à tout moment de la journée الا بعد الفطور وبعد العشاء. باش نجاوب زاد على سؤال قداش يلزمني نمشي، قداش قد ما نمشي وقد ما خير. سيتادير ان مينيموم دون دومي اور 4 à 5 fois par semaine. احنا راهو جينيرالمون لي انديكاسيون هو يكون ان سبور موديري فوار انتنسيف. اما حتى المشي مقبول، اما على العكس انه يكون يوميا un minimum de 4 à 5 fois par semaine, une durée qui dépasse les 30 minutes et surtout مش بعد الفطور والا وقت عمليه الهضم.
دونك جيسبر الفيديو هذه عجبتكم قصيره لا محاله مي كمان جاوبت على سؤال ديما تطرح عليا في الكابيني جو ريست ا فوت ديسبوزيسيون الا كان تحبوا عندكم حاجات تحبوا تعرفوهم اكثر معناتها على المود دو في سورتو كي ان ريلاسيون افيك لا ديتيتيك لا نوتريسيون اي لو هيلثي لايف ستايل نحاول نجاوبكم والا كان الموضوع ما نعرفوش طون نطلع عليه مي جينيرالمون جو مانسبير دي كيستيون que me posent les personnes que je vois au cabinet. Si vous avez aimé cette vidéo, n'hésitez pas à liker et à partager. Inch'Allah, نشوفكم dans une semaine.